ونويويره. الزين ديالي. اش تما؟ وكلشي هنا. دابا هاد الطريقة ديال البوتنجال، البوتنجال راه عنده بزاف ديال الطرق، وهاد الطريقة حتى هي كتجي يا سلام. دابا انا درت بوتنجال، هي سخنات لي المقله، وعاد غادي نخوي الزيت نقليه. ها تكثروش الزيت. غادي ندير دابا الزيت وغادي ندير الملحة، غندير القياس نيشان اللي غادي يكون ليا بوتنجال. صافي. غير الزيت والملحه فقط. صافي. من غادي يتقلى، ها انتم ها هو كيتقلى شتي، من غادي يتقلى وينزل ليا غنوريكم كيفاش باش تزيدوا عليه مسائل الاخرى. المهم باش ما نطولش الفيديو، هي عاد تقليه مزيان ونرجع معاه. يلا ها هو قليته تيولي لونه مذهب بحال هكايا، عاد طلقوا منه. وغادي ندير معاه شوية ديال القزبر ومعدنوس ومطيشه والثومه مع بعضياتهم، كيجي زوين بزاف. كيجي واحد الكبيده دارت وديك النهار قالت لك زعما اول مرة نشوف هاد الطريقة. كي كاينه الناس اللي مولفين كيديروه. كيديروه. غادي ندير واحد معلقه صغيرة ديال الكمون، المعلقة ديال التحميره، القزبر حبوب كيعجبنا حنايا نديروه، شوية السودانية والملحه راه قليتو معاها. صافي هذه هي الطريقة ديال هاد الزعلوك، وانتم معايا وغادي تشوفوه كيجي غزال، كيجي يا سلام. يلا كبيدات يطيب ونوريكم غنزيد عليه النتيجة النهائية. هانتوما كبيدات، لا بغيتي تزيدي المعدنوس، لا بغيتي تزيدي شوية ديال الزيت بلديه من الفوق، والمهم جربوه وردوا علينا.